سلام البنات، اليوم جبت لكم حاجة هايلة بزاف. خلاص اختي قالوا لي هذا راهو يقولك بدم الغزال، والله ما نعرف، ما فهمتش بعد كيفاش يعني صح naturel، ما فهمتش المستخلصات نتاعو. المهم انا جربت la couleur هذه هايلة for lips وريحه طيبه، واحد ال produit يعني ما شاء الله. OK، هنا عندنا لكم حاجة اخرى. هذايا كي دير منه ما يتنحاش la couleur، ما يتنحالكش، تقدر من بعد تاكل بيه، تشرب بيه، كي ديري تستعملي موراها اي حاجة راح يقعد لك لمدة طويله، 4 ساعات، 5 ساعات باش يتمسح. هذا ثاني هايل، محسوب قطعت برك la boîte نتاعو. نشوفوا مع بعضنا حاجة اخرى. bon، هذا ايضا مغذي للبشره، نشوف يعني ما تلقاش فيه كلمة عربية، ها just Chinese writing، كتابة صينية. OK، هذا ثاني منتوج هايل، نحاول نفتحه معاكم. OK، ما باش كيفاش تفتحها من هنا، d'accord. شوفوا la boîte هذه من الداخل كيفاه هايلة. OK، هذا نتفرجوه في اليوتيوب كون تشوفوا كيفاش يستعملوه. هذا عبارة عن liquide فيه من الداخل، كي تزيد يتفتح بالمقص، تحطيه على la peau تاعك وتكون la peau تكون نظيفة على الصباح، غسلتيه مليح واستعملتيه. OK، هذايا جانا cadeau. OK، هديه رائعة. نشوف معاكم حاجة اخرى. هذا je pense ما نعتهولكمش، foundation و anti-cernes، تقدري تستعمليه comme foundation كي تعودي يعني في une salle، في salle des fêtes، ماكيش حتهزي la boîte تاعك الكبيرة، تستعملي غير هذا. مع السخانه يبدا يفسد لك المكياج، هذا تستعمليه comme foundation ولا anti-cernes. كي يعود ال sac، les pochettes هذوك الصغار تاع لي كي هزتهم مع les robes du soir، تهزي غير هالقرعه هذه الصغيرة، و la marque هايلة بزاف خلاص. OK، هذو ما الحوايج يعني كامل لازم يكونوا في ال pochette نتاعك، pochette كي تعود صغيرة تاع العرس. bon، Ruby Rose، هذه la couleur تاعها rose هايلة for lips، مرطب للشفاه. OK، نزيدو نشوفو مع بعضنا هذا makeup cover، makeup cover. OK، نفتحوه. خافي العيوب حتى هو anti-cernes. شوفوا كيفاش التغطية تكون كاملة، شوفوا يعني الفرق، ورطب هايل للبشرة. هذه ثاني une marque هايلة. OK، بالصحة والهنا، نلتقي في فيديو قادم بإذن الله.